السلام عليكم اخواني اخواتي. اليوم فيديو جديد، وكنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الظروف، يلقاكم صحة جيدة ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم انا مديت من مدينة وادلو، كنتجهوا لشاطئ ازلا اللي راه هو تقريبا قريب بين شاطئ وادلو وبين تطوان. هو شاطئ زوين، قريب، ما كاينش بعد بزاف، ولكن كنبغيو نبدلو نشوفوا الشواطئ اللي في هاد الاتجاه كاملين. وانتم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا هاد الشاطئ كيفاش داير والامتيازات ديالو. ها كما كتشوفوا راه الطريق كاملة اللي كتجي منها من تطوان، تقريبا من تطوان حتى لوادلو، وانتم على غاديين كتشوفوها هذا المنظر ديال الجبال وكتشوفوا الشاطئ كيبان لكم la plage. راه تقريبا طريق زوينة هذه اللي من تطوان لوادلو. الشواطئ ديال الشمال كلها زوينة وباش كتمتاز بالنقا ديالها، شاطئ زوين ونقي. غير هنايا الخلاف اللي كاين هنا بين شاطئ ازلا وبين وادلو، هنايا عندها الرملة، هنا شوية الرملة كتكون كما كتشوفوا الرملة ديالتها رطبه شوية. غير وادلو عنده الرملة بحال فيها شوية الصخر بحال الحجر. هنا زوين، هنا علاش كيبغيو الدراري يجيو عندي هنا. وكاين هنا داك pédalo حتى في وادلو كاين، ولكن هنا كاين بزاف وكتعجبهم هاد الرملة هنا. حتى هو الشاطئ زوين، وهنا كنجيو نكتشفوا هنايا المدن ديال المغرب راه تقريبا كلها زوينة والشواطئ ديالها زوينة، كل حاجة اللي عندها امتيازات ديالها. وها نتوما معايا تشوفوا اشنو كاين في هنا في هاد ازلا. وبالنسبة لهنا راه كاينين هنايا قهاوي هنايا في الفوق، في الطريق الفوق قرابين للبحر. كيجي عندك ال garçon حتى لتما تيقول لك اشنو بغيتي وتيجيب لك حتى لتما حتى لعندك. كتكري الطابله والكراسه وال parasol كتكريهم، ثمن رخيص ثمن مناسب. وهذاك ال garçon ديال القهوة تيقول لك اشنو بغيتي كومونديتي تيجيب لك حتى لعندك تما. هاد الميزة كاينه بعدا عندهم هنايا زوينة باثمنه مناسبة. هنا كما كتشوفوا هنايا ديك الساحة اللي كتعمر هنا في واد في الليل راه كتعمر فيها هنايا جميع داك المبيعات. هنا كاين ديال اللعاب ديال الدراري، كاين قهيوات اللي بغى يجلس بنادم هنا، كاين عاوتاني دايرين على الشط دايرين طابله وكراسه اللي بغى يجلس تما. ايوا هنايا اللي بغيتيها كتلقى هنايا في واد لاو. واد لاو راه تبارك الله زوينة وكتعمر في الصيف. هنا راه شهر 7، هنا راه شهر 7 راه عامر، ولكن ما نقولش لك هنا شهر 7 وكان عامر بزاف، وما شهر 8 تيكون كثر. ايوا هنا كنمشيو ناكلو واحد الحمص هنا معروف عندهم هنا، واحد الطيب بهاري كيجي لذيذ، ضروري خاصنا نخرجوا ناكلوه. هانتوما كتشوفوا هنايا موالين الناس اللي كيبيعوا البابوش، اللي كيبيعوا الطيب بهاري، موالين ساندويشات، موالين les glaces، كلشي كتلقاو هنا متوفر. هاد الساحة راه كتبقى عامرة حتى الصباح. بالنسبة لهنايا كان هنا نهار جديد، كنا مشينا ضربنا واحد الدويره في طنجه وعجبوني هاد المناظر، انا صورتهم لكم، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم ان شاء الله، والى فيديو لاحق بحول الله. وكنقول لكم المغرب ديالنا راه زوين، خاصنا نكتشفوا الاماكن ديالو. المغرب كله زوين، فيه مناظر زوينة خلابة، والجو ديالو الطبيعي جو زوين. كنتمنى تزوروا هاد الاماكن باش تاكدوا من المغرب ديالنا بانه.